السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم جماعة في لاشين اتوتك. دونك هذا لا فيديو سويفون لا فيديو اللي درنا قبل على لو بوب كورن تايم، ان لوسيال ستريمينغ فيلم سيري، برنامج لمشاهدة الافلام والمسلسلات. لو بوب كورن تايم الخطرة اللي فات درنا اون بتيت ديمونستراسيون على كيفاه على سور لا فاساد تاعو لي فيلم، كيفاه نفلترو لي فيلم، كيفاه دير ريشيرش، كيفاه تسيليكسيوني ان فيلم، كيفاه باغ اكزومبل لو سوتيتراج. وريتكم لو سوتيتراج مي موريتكمش لي ديتاي كيفاه نديرو بور باه نطلعو لو سوتيتراج، باسكو لانستالاسيون الاولى كيطلعو ما غاديش يكون عندك لو سوتيتراج كومبلي، لازم تكري ان اوتر كونت في لو سيت دي سيت دو سوتيتراج. دونك ان شاء الله اليوم نشوفو كيفاه نديرو. دونك كيما قلنا الخطرة اللي فاتت سي لا فاساد تاع اللوسيال تاعنا. نروحو جوست هنا في لو ريغلاج. بون لو ريغلاج فيه با مال دو تروك. On commence tout d'abord par l'interface اللي هي تقدر تبدل اللونغ تاع اللوسيال فاسيلمون، ترجعها عربية بيان فرونسي كيما تحب. لو تيم فيه 5 تيم على حسب واش تحب كيف ترادوير لي سينوبسيس. هنا مونطري لو نوت سور لافيش. هنا توجور en premier plan. Donc toujours premier plan c'est-à-dire اي حاجه تفتحها دونك ما غاديش تفوت لك فوق اللوسيال يبقى توجور هو الاول. هنا اليمون فيجواليزي ديكوري ديكولوري c'est-à-dire ديكولوري كي تشوفهم ديكولوري تعرف بلي دونك لافيش هذيك تاع الفيلم ديجا راك شفتها. دير له كاشي دونك ما يبقاش يبان خلاص، ديرو مونطري يبقى كيما دونك décoloré, c'est-à-dire il est pas décoloré. Déjà تعرف بلي راك شايف هذاك الفيلم. نجو لا بارتي ايسونسيال اللي ديالها دايرين هذا لا فيديو سي لو سوتيتراج، الترجمه. هذه الترجمه حنا جينيرالمون عندنا عربيه. لا بوليس دونك هنا نوع الكتابه. لابياج بون خلوها كيما هي تراسي لي كونتور. تقدروا ديروها سومبري او بيان بالظل او بيان ديروها اون اغير بلون سيمي ترونسبارون. لا طاي تقدر تفيكسيها منها وتقدر من بعد نوريكم كيفاش تزيدوا فيها. ولا كولور ديكريتور او بيان ديروها بالكرا، حبيتو ديروها بالكرا ديروها بالكرا. لا كاليتي تاع الفيلم تاع لي فيلم لي سيري ولا لي فيديو مونطري. هنا اونيكمون لي فيلم تقدر ديرهم دون لو شوا، تقدر تفيكسي afficher la qualité de film dans la liste. La lecture, donc la lecture toujours commencer avec un plein écran ou bien l'épisode suivant automatique. هنا تكون عندك ان سيري تقدر دير يمشي اون بوك، c'est-à-dire بلا ما تروح تبدل ديال لا دوزيام ايبيسود تروازيام ايبيسود دونك يفوت اوتوماتيكمون. دونك هادو ما نحكيش عليهم باسكو سي دي سيت يخدموا بريسك لو ميم ترافاي مي شغل اون بوبليسيتي في اللوسيال هذا. دونك حنا غادي نهضروا على الاوبن سوب تايتلز. الاوبن سوب تايتلز هذا سيت سيت دو سوتيتراج. دونك هذا لازم نسكرو فيه. ابري لانسكريبسيون غادي تكون عندكم كيما هكا. دونك كي تكون قبل ما تنسكرو غادي تلقوها هذه فيد، تلقى هادو لي دو شون فيد. مي واش لازمكم؟ لازم تاسكرو في الاوبن سبتايتلز باه تقدروا تشوفوا لو سوتيتراج ولا الترجمه. دوك نروحو ديريكتومون على السيت ونشوفوا كيفاه نديرو باه ناسكرو. اونسويت نجو نعمرو لي دو شون هادو ودير كونيكتي الاوبن سبتايتلز. فوالا سي بون كيما كان نقدروا نشوفوا الترجمه. لو سيت هذا سي هذا هو open subtitle.org. دونك جينيرالمون عندنا
لي لونغ هنا دير عربية وبيا فرونسي كيما تحب. دونك هنا في التسجيل، تسجيل الخروج، بون الخروج هنا تجي التسجيل pour la première fois، تجي في التسجيل وتعمر اسم المستخدم والبريد وكلمة السر وإعادة كلمة السر، تكوشي هذه وهنا ديرو هنا سو برنامج جابوت والتسجيل. كي تسجل اوتوماتيكمون غادي يدخلك ويديرلك تم التسجيل دخول باسم. دونك هذاك التسجيل اللي سجلت به واللي دخلت به نولي به لو لوجيسيال تعاود تعمل لي دو شون اللي هضرنا عليهم من قبل وتكونيكتي. دونك يعطيك هذا سو دي كونيكتي باش تعرف بلي ديجا كونيكتي. فونكسيوناليتي هنا بون هذه اللي نزيدو نهضرو عليها تاع لي تورنت بون هنا سي ادريس اي بي و لو دوسي تومبوريل كيف هذا من بعد نهضر عليه لو كول الجاي ان شاء الله وبيان لو فيديو الجاي ان شاء الله. فوالا كي ديرو هذه لوبيراسيون اوتوماتيكمون غادي كي تروح للفيلم كي تجي الفيلم يبدا لنا السوتيتراج اوتوماتيك باسكو ديجا انا مسيليكسيونين العربيه. فوالا دونك هنا السوتيتراج عرب، فوالا هي جات العربيه، تقدروا منا تزيدوا في البوليس اي سي تو. دونك هذه سي لو دوزيام فيديو على السوتيتراج، على الترجمه تاع لي فيديو في البوب كورن. ان شاء الله الفيديو الجاي نشوفوا كيف نتيليشارجو دي فيديو دي فيلم بلوتو بيتسيغي travers les fichiers torrent. Et pour cela, عندنا notre logiciel installé sur le PC باه نقدروا نتيليشارجو les films et les séries. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Merci bien. وان شاء الله ما تنساوناش بلي جيم سور لا باج فيسبوك وتوجور لا شين يوتيوب اشتركوا معنا. دونك ابونيو باه نزيدوكم دوطخ فيديو على ديفيرونت لوجيسيال اللي الناس تهتم بهم، سواء في لي فيلم سواء لي في السبور سواء لوجيسيال يوتيليتير اي تو. ان شاء الله على بروشين يا توت.